ليش في ناس بتوصل وفي ناس ما بتوصل؟ ممتاز، سؤال كتير حلو. ليش في ناس بتوصل وناس ما بتوصل؟ الوصول والنجاح بيعتمد قديش انت بدك اياه. ولو جينا نحطه بمثال، مثلا خلينا نقول الناس 3 أنواع. أشخاص ممكن يكون حبهم للوصول وللنجاح انه زي واحد اكل ميل كتير كبيره او غدا او عشاء وصحن الديزيرت او الحلو اجى، فقديش يعني جاء باله ياكل ديزيرت، يمكن ما ياكل، النجاح بالنسبه له هيك. وشخص اخر جوعان، يعني زي اللي افطر وقت الظهر لسه ما تغدى جوعان. وفي ناس كانهم لهم شهر مش ماكلين، جوعانين جدا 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 للنجاح وللوصول. انت اي واحد منهم؟ الناس اللي بدها توصل دائما جوعانه، دائما كانها ميته من الجوع، دائما كانها بدها تشفي غليلها وتشفي شغفها وتشفي الطاقه اللي عندها بانها توصل وانها تنجح، بدها تكون مميز، بدها تكون مختلف. هاي ال3 أنواع من الناس، شوف انت اي واحد فيهم وشوف قديش شغفك وحبك وجوعك لانك تكون مميز وتكون